يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل أصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين. اللهم اجعل أمي سيدة من سيدات أهل الجنة. اللهم اجعل أمي سيدة من سيدات أهل الجنة، واجعل الحوض موردا لها والرسول شافعا لها، واجعل ظلك ظلالها والولدان المخلدون خدمها. اللهم ادخلها فسيح جناتك. اللهم ارحمها واغفر لها. اللهم اغفر لها وارحمها والهمها الإجابة عند السؤال. اللهم ثبتها بقول الصادق. اللهم ثبتها بقول الثابت في الآخرة. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ادخلها جناتك يا رحمن الرحيم. اللهم ارحمها وعافيها واعف عنها واسكنها فردوسك الأعلى واسكنها فردوسك الأعلى واسكنها فردوسك الأعلى يا رحمن الرحيم. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وزوجا خيرا من زوجها وأهلا خيرا من أهلها وأدخلها الجنة وعزها من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وزوجا خيرا من زوجها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم اغفر لها وارحمها كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لها وارحمها كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لها وارحمها كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لها وارحمها وادخلها الجنة وعزها من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم ادخلها الجنة وعزها من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لها. اللهم اغفر لها وارحمها كما ربياني صغيرا.